كيك ديالي اللي راني صايبت وكنرجعو لبلاصتو كيف ما كان. كنحطو فوق من داك ال flan اللي درت وتنحاول نضغط عليه شوية من الفوق باش حتى تيبان ليا داك ال flan خرج من الجناب. كي شفتوا راني تنضغط وداك ال flan راه خرج من جنيبات هكا، راه تيبان لكم بيض، يعني راه طلع وتغلف. بحال نقول لكم هذاك الكيك تغلف ليا بداك ال flan. صافي، من بعد كنسدوه بشي ورق مطبخ او بلاستيك الغذائي بحال السلوفان، وتندخلوه للثلاجه ونخليه تقريبا واحد ساعتين 3 السوايع. المهم بحال هكا، هو تقريبا ساعة ونص هكاك، ساعتين راه تيشد راسو. من بعد ما تنخرجوه من ال moule، كيف شفتوا في الاول ديال الفيديو، تيكون اللون ديالو ابيض. وهنايا راني زينتو، ضفت ليه ديك الباربه معسله في الجنيبات كي شفتوا، وزينتهم برقائق اللوز ولا المنظر ديال.